علاش انا قلت لكم بين بعدا الدراري على الصداعات؟ انا تنقولها لكم في كاع les lives، انا درويش، انا درويش، حيت فاش ما كنتش قدام ال setup طراو بزاف ديال الحوايج، طراو vraiment بزاف ديال الحوايج اللي ما قدرتش نخرج ونهضر عليهم في story، حيت story عندي الناس مخلطين، ولكن ال live vraiment شي واحد داخل live الدراري ديال الانترنت. انا تنامن بانه اللي داخلين دابا ال live دراري ولاد ال domaine ديال الانترنت، ça veut dire انسان تيسكرولي عارف واعي، فهمتي؟ حيت ال live دابا راه باقي لحد الان في 2025 اللي دابا بتدخل 2026 ومازال بنادم ما دخلتوش ثقافة ال live تاع les collabs كدا. المهم ماشي مشكل. ال plan اللي طرا ليا تاع الصداع هو في اخر live فاش وقفوا عليا دوك الثلاثة الدراري، بعدا معاهم واحد الدري راه ماشي وداجي، هذاك الدري مراكشي جا مسكين تيفوكني وهزو تصاورو صفحات ديال الفيسبوك ولصقوا ليه تصويرتو مع دوك الثلاثة، فهمتيني؟ هذاك مراكشي واحد الدريري جا فارقني وكان تيجلس معايا هنا في القهوة، غير هو في هذيك الساعة وفي هذيك الوقيته الغضب ما عرفتوش، فهمتيني؟ حيت كانت معايا سوشي اللي هي الشينويه وكانوا الاجواء مكهربه. ماشي مشكل، انا نعاود لكم ال plan كي طرا من الاول باش تجريو معايا. انا الدراري كنت في ال live ديال الالمان، جا عندي بنادم قال لي الراي تاعك على زياش، عطيتو الراي تاعنا على اللاعب. انا ما عمرني كان عندي مشكل مع شي فرقه مغربية ولا كاع ذكرت شي فرقه تنذكرها باحترام وتنحترم الجماهير ديالها، حيت وراء كل فرقه كاين جمهور كبير. ما كايناش شي فرقه في المغرب ما موراها جمهور كبير بالرجوله، يعني ما عمرني في حياتي طرا لي مشكل مع شي جمهور، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين، وتا دابا راه ما طريش ليا مشكل، فهمتيني؟ باش نقول لكم ناض واحد خونا من امستردام، واحد الدريري ما غاديش هضرت معاه في ساعات غضب، ناض دار واحد الفيديو بدا تيهضر عليا، علما على انه فاش دخلت عنده الانستغرام لقيت عنده واحد 300 ولا مع 400 500 الف، صافي متبعو بنادم مزيانه. بدا تيهضر وتيقول شي حوايج اللي ما كانش خصهم يقولوا، حيت انا طاح ليا العجب داك ال réaction اللي درت من موراها بشهر. عندنا مشكل في حرية التعبير، عندي الحق نهضر على اي لاعب، عندي الحق نهضر على اي فرقه في واحد الاطار اللي هو محدد وفي واحد الاطار اللي هو سميتو حرية التعبير. حتى انت كيما بنادم تيهضر على الكوكب عيانه ما تعيانه، لا جيت انا مثلا بنادم جبد لي الكوكب على فمو ندابز معاه، وهذا جبد شي فرقه اللي هي X وندابز معاه، راه ما بقاتش هنا حرية التعبير. الكره هي عبارة عن حرية التعبير، تجي تقول يا زميت زمتك ونجي لك انا زميت زمتك، اليوم تربحني غدا تربحك، وهذه هي الحلاوة ديال الكره. الكره ما تدارش باش بنادم هذا يتخاصم مع هذا ولا هذا، فهمتيني؟ اللي بغى يتخاصم شغلو هذاك. انا تنهضر على الكره الحقيقية، الناس اللي تيتبعوا الكره. جي طلع عليا فاش تخسر البارسا ونجي نطلع عليك فاش تخسر الريال، حيت لا الريال لا البارسا ما تيخلصونيش، وحتى الكوكب راه ما تتخلصنيش، راه ما عمر الكوكب عطاتني ريال. راه انا فاش تنعطيهم، فاش نحطهم في story ولا فاش ندوي عليهم في شي stream، حبا للفريق وحبا لهذوك الجماهير اللي تيديبلاصاو وحبا لشرف الانتماء. انا كبرت مراكشي تنشجع الكوكب، السلام عليكم. كاينين مراكشيين ما تيشجعوش الكوكب، شغلهم هذاك تيبقى راي ديالهم وتيبقى le choix ديالهم، حرية الشخصية ديالهم. انا كبرت تنشوف با تيقول ديما كوكب، ولاد الحومه ديما كوكب، شفت شنو هي الكوكب، تفرجت فيها في الحارتي، قريت حداها، حبيتها، تنشجعها. خسرات راه نقول ديما كوكب، ربحات نقول ديما كوكب، صافي. هذاك ال plan اللي طرا داك النهار، داك الدري بدا تيهضر ويستخدم واحد الكلمات ويحطهم في واحد ال reel. شي واحد كنت اول حاجة بطرا ليا في تولوز الدراري، تولوز كنت غادي ويجي عندي واحد خونا، انا داك خونا ما تنصورش وتنحترم بنادم. انت دويتي على الوداد ما دويتي على الوداد، قلت انا راه ما دويتش على الوداد اصاحبي، اش بين ندير انا بالوداد وماش بغيت ندير باي فرقه حتى وحده ما تتخلصني. قلت لي انا عطيت الراي ديالي وعطيت الراي حول زياش، كما واحد اخر يقدر يعطي الراي ديالو على الكوكب ولا يعطي راسو الراي ديالو على اي فرقه في البطولة الوطنية. هذه هي الكره وهذه هي كره القدم. واش قال لي لا، انا دوزت هذيك اللعبة بجغيمات الماء، ما صورتوش وطمرت ودرت بحال ما طرا والو. اصلا كان معايا اسامة قال لي طمر، اسامة ما عندوش الورق بلي دار، ما كنتش خصني نتخاصم، بيوقفوا البوليس اتشبك، انا عندي وريقاتي، اسامة هو داك الدري حاتم ما عندوش الورق le petit بليدار. غنصدق انا مسبب بنادم في problème، انا هو مول العقل. قلت صافي شي باس ما كاين. في الاخر هذاك الدري راه صحابو جاو تيدويو معايا، هضروا معايا واحد الدري رضا، وسبحان الله العظيم الغد شديت ال train، اقسم لكم بالله الا كذبت عليكم بيت ربي راني جا عندي واحد الدري في وسط ال train في ال TGV تاع فرنسا ويقول لي داك الدري طرا لك معاه المشكل، راه انا قلت ليه راه هو اللي بيجي عندي، انا ما جيتش عنده. المهم ماشي مشكل، هادي دوزتها بجغيمة الماء، ماشي مشكل. دازو الايام، طلقت live party Halloween مع الشينويه، راه كلكم حضرتوا ليه في Kick، ماشي مشكل. حتى لهنا كلشي مزيان، غادي تنصور تنضحك، الدراري في الشات زاين، راكم كنتو كلكم في ال live، كان داكشي زوين. واحد شوية تيجيو ثلاثه، انا قاعد تنصور، تيوقفوا عليا ثلاثة ماك مع الوداد. قلت لي صاحبي واش ذكرت الوداد؟ كليب دابا نجبدو تنقول فيه الوداد فرقه زوينة. الوداد انا براسي انا عندي معاهم فيديو مريح معاهم، ما عنديش معاهم مشكل. والدراري تبصحت الوداد تنعرفهم الله يعمرها دار. هذوك الاشكال اللي وقفوا عليا ذاك النهار ما تيمثلوش الوداد بالرجوله. شي بنادم يكون ودادي ويقول لك هذوك راه ما تيمثلوناش، حيت انا بنادم وقف عليا ما هز écharpe، ما دار produit، ما لابس شي حاجة باش نعرفك انت ودادي. شكون اللي قال لي انت داخل بغيتي دير شي لعبه ماشي هذيك وتقول انا ودادي؟ فهمتيني؟ يعني انا قلت ليه ومن بعد بين نهضر على الوداد وانت مالك شغلك؟ قلت ليه شكون؟ حيت في الاخر عشيري زعما ما فهمش علاش ديك الصلابة ديال بنادم جايب ثلاثة، انا معايا البنت ماشي مشكل. كاين اللي تيقول الصبيري حكا ما تحكاش واش طرا ليه. انا الدراري وقفت وجهي ثلاثة وراه كملت ال live ديالي وبقيت في نفس البلاصة وما مشى ليا حتى matériel. الا كان عندك هذا هو مفهوم ديال التكعكيع، سير دير ليه واحد ال mise à jour، حيت الحمد لله دويت على راسي وكنت مستعد هذاك ال live يسالي باي حاجة. علاش ما دابش؟ للاسباب الاتية. غنطبانا في Kick ممنوع فيه الدبزه، كانت معايا بنت اللي انا ما يمكنش ندابزو نخليها. ثالث حاجة كنت هاز matériel، فهمتيني؟ يعني الدراري انا بالنسبة لي رابع حاجة كنت تتفرج بنادم مخلط، وكنت عارف بانه هذيك اللقطة توقع، ما راه كان ساهل ليا تنشوف فيه. انا الاول نبدا ماشي هو الاول اللي بداني، حيت انا اصلا الموقف الاول طلع ليا في راسي وندمت علاش دوزتها بجغيمه الماء. داكشي علاش دورت الكاميرا وراه شفتو الناس زوينين، كلشي commentaire ات positives وقال لك احسن ما درتي وبخير وعلى خير، ماشي مشكل. فاش مشيت déclarer يت راه ماشي خوف هذاك، خصو يعرفوا بانه هي بنادم راه كاين القانون. انا راه مثلا بين ضربت حتى شي واحد وما عمرني دعيت شي واحد، وراه ماشي تكعكي، انا راه ما عمرني تكعكيت، فهمتيني؟ انا راه ماشي بنادم دا ليا التليفون ومشيت عند الصطافيط ولا مشيت عند شي جمهور يزف عليا بالقراعي. انا راه مشيت عند الجمهور الكوكب الحمد لله كبروا بيا، فهمتيني؟ وباقي عندي الفيديوهات. انا الحمد لله ولاد مدينتي تيبيوني وتنبيهم، وعارفيني تندير le maximum باش ديما نكبر بهم، وتنقول لهم ديما بانه وقت ما درت شي حاجة خايبة انا ما محسوبش عليكم، تندير حاجة زوينة عاد محسوب عليكم. انايا ما تنبيش نطيح بالقيمة السوقية ديال مراكش، وما تنبيش نطيحها على ولاد مدينتي، وما تنبيش نطيحها على الفرقة، وربي عالم بيا. واش فهمتي نوصل لكم الدراري؟ ولكن اللي كاينين شي مواقف تيطراو، انا ذاك الموقف ما دابزت فيه ماشي حيت خايف، انا في فرنسا وهي باش نعلم بنادم بانه راه كاين القانون، فهمتيني؟ وانا ديك الساعة كنت في لحظة غضب، واقسم بالله جاوني بزاف تاع الاتصالات، اقسم بالله في واتساب وفي انستغرام، دراري يلا نقلبوا عليهم، راكم سمعتوا نتوما في ال live، اقسم لك بالله دراري من اكادير، ياك نقولوا حنا مثلا مع اكادير والدراري كاين شوية ديال التشاش، الدراري تنعرفهم انا، دراري امازيغن جاو عندي قالوا لي مالك يا الله اربعة وانا ما عرفت خمسة دراري، قال لي ما تبينيش في ال live. جاو عندي دراري من وجده، جاو عندي دراري من كازا، جاو عندي دراري قالوا لي يلا، اقسم لكم بالله شي يكون غدا بغيت نرجع للشاطلي ونمسح هذاك الشاطلي وحق الله ما يجلسوا تما. ولكن الدراري انا ما دايرش بحال هكاك، انا ولد الناس وما عمرني تنبين راسي قبيح فلان، واخا تشوفني تنتحماس نضرب الكرسي نوض نغوت كذا، ولكن ولد الناس ومربي ماشي حكار، والله ما تنبين حكار، والله ما تنبين ندير فيها راسي باسل. وشكون اللي باقي تيتخرى في 2025؟ يعني انت كانسان كانت عندك 16 عام 17 عام 18 عام normal تقول هذيك الهضرة، ولكن الا كنتي انسان عندك 26 24 عندك حياة تقول احسن حاجة دار الصابري هي هذيك.